الحمد C'est bon, لله. ça va. اوكي شفت، قلت لهم انا ديجا دي ستوب وستريس تجينيها من توا، عرفت. C'est pas grave, c'est pas grave, ça arrive. Surtout مع الكونيكسيون والكل ça arrive. راه برشا عباد في اللايف يوحلوا والكل. Donc, on Non, dépasse c'est ça. pas grave. Oui, oui, c'est pas grave. B. Donc مرحبا بك دكتور، وميرسي انفينيمون انك انت يعني ديجا وافقت انك تكون معايا على اللايف. اي سورتو qui m'a impressionné هو اختيارك للسوجي هذايا، لان السوجي هذايا تطلب مني العديد من المرات. نسرين جيب لنا شكون يحكي لنا في الستريس. دونك انت كيف قلت لي ديجا فرحت على الاخر انه لا جيستيون دو ستريس هي اللي باش تكون معناها المحور نتاع الكونفيرونس هذه. هي il va être sous forme de conférence، وفي الاخر بكل باش نخليو المجال للناس اللي يحبوا يعملوا دي انتراكسيون، جوست يخليو لي كومونتير نتاعهم بعد اللايف هذا، ونعملوا له انريجسترمون ونحاولوا ان نجاوبوا الناس الكل على ما نقدروا. اوكي دونك دكتور جو فو لايس لا بارول بوغ معناها تعرف لنا روحك ونبداو في السوجي. ان شاء الله. يعيشك نسرين. avant tout قبل ما نبدا ساعة نحب نشكرك انت. ميرسي بوكو بور لانفيتاسيون. وزيدا تبارك الله عليك، برافو على الاخر على اللي قاعده تعمل فيه sur ta page Instagram. Vraiment bravo. Je vois déjà معناتها le futur نتاعك. Ça y est, je le vois déjà. Donc voilà. Et avant de commencer, Habib, bon, pour me présenter, et en fait, je suis docteur en pharmacie, spécialisée en médecine chinoise. وقريت لبرا معناتها depuis 18 ans خرجت لبرا وقعدت وقريت كل شيء لبرا. توا je possède deux centres هنا واختي سهلة qui est ma jumelle. عندي une sœur jumelle spécialisée في كل شيء. ربي Donc يفضل on عليك. possède. يعيشك عايش اختي. عندنا on possède deux centres، زوز فروع نتاع سونتر ميديسين شينواز في تونس، واحد في بنزرت وين نسكنوا، وواحد في تونس انا العاصمة. زيادة في بنزرت موجودة، انتر تونس وبنزرت. يس بالضبط. يس. آه، ça tombe bien سبحان الله ما في باليش. تو نعرف نطلع بحذاك ان شاء الله. مرحبا كنا هكا. مرحبا avec grand plaisir. Voilà, donc بالنسبة للستريس علاش جي شوازي السوجي هذايا، خاطر اونيتمون البيريود هذايا العباد العباد معناتها ستريس كثر عندهم برشا. وسورتو ماهمش عارفين كيفاش يخرجوه، معناتها كيفاش يلو ديسيب ويخرجوه من حياتهم. وفما عباد اللي اصلا ستريس ولا في البلاي باك نتاعهم، معناتها عايشين بيه وماهمش فايقين. والناس الكل كيما نقولوا بريسك ولاو يبروا لرواحهم، معناتها يقول لك البيريود هذيا الناس الكل ستريسي دونك سي نورمال الناس الكل. مي مالوغوزمون معناتها وقت اللي تقول الناس الكل ستريسي وكل شيء، الاورغانيزم نتاعك ينجم يكون يفونكسيون با دو لا ميم مانيير كو الاورغانيزم نتاع عبد اخر اللي يعرف كومون il évacue il gère le stress نتاعو اكسيتيرا. وي. فوالا. دونك اول حاجه نحب نبدا فيها معناتها في السوجي هذايا ديما يفو اليميني لي كوز بيولوجيك، معناتها لي كوز بيولوجيك اللي هما تابعين فيزيولوجي
à ça ونبدا نعطي نحط في الجو قبل كل كلمه نقولها je suis stressée ma vie est stressante خدمتي stressante خدمتي معناتها نولي جو ميدونتيفي حطيت روحي انا وياها في فرد دوسي alors que réellement اذا كان انا نقول par choix je choisis je fais un choix خاطر عندنا un subconscient تبارك الله عليه très créatif معناتها le subconscient نتاعنا سمعا وطاعة اللي يدخل ويعمل راه دونك اذا كان انا ناخذ un choix ونقول alors je choisis انه ستريس هذاك يقعد لبرا ce n'est pas ça m'appartient pas c'est pas mon stress et la majorité du temps نسرين رانا نشربوا ستريس نتاع العباد اللي دايرين بينا والا كيما قلت لك لا كونسيونس كوليكتيف الموجوده في اليونيفير نشربوا ستريس اللي جاي من غاديكا وماناش فايقين دونك دو مومون كو واحد il prend conscience ياخذ déjà une prise de conscience وبعد ياخذ un choix il fait un choix ويعطي suggestion للسبكونسيون نتاعو راهو ça ne m'appartient pas حتى كان حاجه تبع خدمتي انا نو خدمتي تو انا كان نجي نقول لك نسرين بالله سكر على روحك البيت اقعد قاعده هكا مرتاحه ومحليك جوست انسى ليدونتيتي نتاعك بوندون 2 3 مينوت انسى اللي انت نسرين انسى خدمتك شنيه انسى تا فامي اي توس اون اي توس كابابل دو فير سا معناتها نجي نعمل لو معناتها جوبلي كومبليتمون انا شكون ونقول لك ترح ركز مع روحك وقت اللي باش تركز مع روحك نقول لك اسكو فما ستريس ماكش باش تلقى لي ستريس لي ريان دو تو كيما ان بيبي مازال كي تخلق ان بيبي مازال كي تولد عنده ستريس ما يعرفش هو شكون ولد شكون ما يعرف شيء مازال ما دخلش في الانتراكسيون مع الموند اكستيريور دونك مازال عايش في القوقعه نتاعو اللي هي مع ربي اللي خلقه سبحانه راهو فينالمون نرجعوا للسورس راهو معناتها يكذب عليك اللي يقول لك معناتها دو مومون كو انت تعاود tu connectes avec ta source divine à ce moment-là باش تاخذ les informations directement من عند ربي سبحانه وتعالى et sa lumière divine اللي فيها اسم من الاسماء نتاعو les plus puissants اللي هو السلام اسم الله السلام سي عنده اون فيبراسيون كبيره ياسر وقت اللي البدن نتاع العبد العبد يعمل قاعده مع روحه il respire ويدخل اسم الله السلام à l'intérieur de ses cellules je pense pas que la paix معناها la paix à 100% la paix à 100% وراهي بالبراتيك نسرين معناتها à chaque fois qu'on pratique قد ما tu pratiques قد ما تولي تعرف ديجا الريزولتا اللي باش توصله وتولي وتذوق هالحكايه خاطر وقت اللي نحكيو ça reste du théorique du moment que احنا نطبقوها في حياتنا تولي une expérience والاكسبيريونس فيها émotion واحاسيس il suffit حسيتها l'émotion c'est bon تنقلت للسيستم نيرفو سنترال نتاعنا صنعنا دي هرمون en fonction de ça انفورماسيون تحطت في الادي وجين بدات تخدم لي جين نتاعنا بداو يخدموا en fonction de ça دونك هذايا هو السيركل اللي يصير في البدن نتاعنا il faut toujours vivre l'expérience يعني c'est bien انه عبد مثلا ياخذ l'information mais la mettre en pratique et tous les jours مش مره وبعد يتذكرها بعد شهرين ويقعد هكاك ديجا انا معناتها parmi من بعد نحكيو شويه في لي سوليوشن اللي باش نعطيوهم حاطه لا ميديتاسيون اللي تنقول لكم كيفاش تتعمل دون مانيير سهله مش صعيبه معناتها حاجه محلاها اي كون بو براتيكي الكلنا حتى بعد الصلاه نتاعنا نصليو 5 صلوات بعد الصلاه نختاروا صلاه من الصلوات نقعدوا فيها نعملوا ميديتاسيون نتاعنا داكور فوالا juste نكمل un autre minéral qui est très important قبل ما نتعداو باش العباد يسمعوا ويمشيو يحلوا une fois pour toutes les vitamines اللازمين و les minéraux اللازمين عندنا le fer
خاطر وقت اللي العبد يبدا عنده اون انيمي، مش كان الفيغ سيريك يعني الفيغ اللي يدور في الدم كهو، لا، حاجتنا بالفيغ، بالفيغيتينيمي اللي هي زاده الغذاء نتاع الفيغ في البدن. بيسكو l'alimentation نتاعنا تويك عاد موضوع اخر كومبليتمون، نخصصوا له لايف اخر هذايا. دونك ماذا بينا نقيسوا الفيغ نتاعنا والانيمي اللي عندهم انيمي شي يصير لهم ان فيت، مش باش يصير لهم ستريس مي باش يصير لهم فاتيغ. والفاتيغ انكونسيامون تعطي للبدن اون انفورماسيون تاع انا جو سوي فاتيغي، معناتها انا جو نفو ريان، معناتها انا مانيش باش نخلط جاكومبلي لي ريسبونسابيلتي نتاعي. اي دو لا كومونس لو ستريس. D'accord. فهمت كيفاش؟ فهمت. دونك يعملوا تحليل للفيغ، كان الفيغ نتاعهم طايح يمشيو للفارماسيان نتاعهم يعطيهم دي كومبليمون اليمونتير، يعملوا كور. وكيما تفهمنا الفيتامين دي، وعندنا كيف كيف المغنيسيوم، هذوما الاساسيات خلينا نقولوا معنا. D'accord. فوالا. باهي. أنا c'est bon déjà قيدتهم. فوالا. Merci pour les informations. Voilà. Déjà أنا ما كنتش نعرفها الفازة هذه، معناها في بالي كو لو ستريس ينجم يجي معناها دو l'extérieur، عرفت؟ ما نجموش احنا اون كوز لو ستريس منا احنا، معناها من نقص في في الفيتامين ولا في المينيرال اللي احنا
جوا إغلواغ معناتها بفرحة، وشنو هي الكونتريبيوشن الإضافة باش نكونها أنا للعالم هذايا، ولا شنو هي الإضافة اللي باش نكونها للفامي نتاعي ولا لخدمتي اليوم. حتى اللبسه معناتها دوموند ا طون كور، قول له مون كور شنو هي اللبسه اليوم، شنو هما لي كولور اللي تحب تلبسهم اليوم قبل ما نخرجوا، خليه يشوازي، ليس طون كور شوازير. باش تلقى روحك وحدك مايله تحب تمشي تاخذ قطعه من القطعات وتحس روحك تحب تمشي تلبس كل حاجه هيك. اي كونت اون بوز لي كيستيون اللي باش يصير اللي الكون لونيفير لي بارتيكول نتاعو اوتوماتيكمون يفون انتراجير افيك نو، وباش يجيبوا لنا لي ريبونس سو فورم دو مثلا حليت انستغرام ريت حاجه، جاتني كولابوراسيون من بلاصه، كنت بلو برودكتيف وعندي انرجي قويه وربي شجعني وقواني باش عملت الجو، باش كليت شويه فروي سيك، خاطر فما عباد يقول لك نبخل وكل شيء. دونك وقت اللي كون tu poses les questions ساعات لي ريبونس يجيوك في انك تجيك انرجي اللي ما كانتش عندك كان tu n'as pas posé la question، تجيك انرجي اللي تخليك تمشي تاخذ لي بونز اكسيون اليمونتير ولا مونتال ولا حاجه من النوع هذاك اللي باش تخليك انت تكون اكثر برودكتيف في خدمتك في قرايتك في حياتك اكسيتيرا. دونك il faut savoir bien poser les questions. وي وي انا زدت ديجا حتى معناها هو بوزي لي كيستيون راهو مشكل مع صحتكم، انا نقول بوزي لي كيستيون لا ومعناها فيز اكزيستي مادامك انت تو اكزيست وعندك هكا دقيقه باش تعيشها، اي سورتو لو مومون بريزون معناها خاطر احنا هيك هو شنو نملكو. بوزي دي كيستيون في اي حاجه انت تحب تعملها ولا ناويها ولا نامبورت معناها ولا قاعد تعمل فيها، اسال روح راهو فما عباد دكتور يجيك هو بيدو مش فاهم روحه فيش قاعد يعمل ولا علاش قاعد يعمل في الشيء هذاك، خاطر ديغيير il n'a pas posé les questions، خاطر ديغيير تنجم تكون زاده سي معناها البرمجه نتاعنا ربي هو او ديبي احنا او ديبار كنا نسالوا على كل شيء معناها وقت اللي كنا صغار كان نجيو نشوفوا ديجا العباد الصغار وكل شيء نلقاوهم انهم هما ميم حتى هذا ساكولور اللي هو نوار يقول لك علاش هذا نوار اوكي وعلاش سميته اكحل. دونك يا ديك عرفتك اللي من بعد بشويه بالتربيه يعني مي كيل بيتيس تو في وكل حكايه الكلام هذاك الكل. دونك هذايا سا نو غون ان احنا ما عادش نسالوا دي كيستيون ونوليو نعملوا في كل شيء بيتمون. اي راهو سي اون شوز معناها خايبه تخليك تعيش سون بو. وي ان شاء الله برك ان شاء الله يا ربي ils intègrent ça في التعليم، خاطر زيدا كي يعني فما زيدا سيستم ديدوكاسيون معناتها فما تلميذ كي يسال برشا هو الي انتيليجون يرى ابعد من الكلام اللي قالته الاستاذه، دوكو il pose une question peut-être اللي elle va intriguer الاستاذه وتقلقها تقول له arrête de poser des questions bêtes ولا نقص شويه من الاسئله اللي ما عندهمش لازمه ولا وسا انكر اون انفورماسيون مالوروزمون معناتها اللي هو بهيم على خاطره يسال. وي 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 انا ديجا جو سوي لو جونر دو بيرسون ميم يعني اللي يحب يسال برشا على اي حاجه يعني حتى تافهه يحب يسال به تيلمون عرفت كانوا يعيطوا لي ناس جو سوي تيلمون كيريوز نسالي ناس اتس اوكي بي بات فما مره ديجا اون بروف جيت تسال فيها على لو ميكانيزم دو ترافاي دون ماشين فهمت. دونك خاطر انا ما سبيسياليتي دونك انجينيوري يا معناها هكايا مرة وكل شيء جيت نسأل على سيستم دو ترافاي دون ماشين كل شيء يعني فتسأل سؤال يعني علاش تسأل ولا كيفاش تسأل ولا شنو اللي خليك تسأل حسيلو يعني هي بنبذة كمان ما نحبش نقول الكلام اللي تقال لي كاريمون يعني. فانا الحقيقه نتاع ربي معناها جو في دي كاسك ديما او جون عرفت خاطر ما نحبش شكون يمس نسرين كاريمون اوكي. دونك قلت لها انا اذا كان جيت نعرف كل شيء اول حاجه ما نجيش باش نتعلم. دونك جو سوي با لا بور جوست كونسومي ولا اني انا ناخذ معلومه واكهو يعني ما نجمش نزيد ننقص فيها وهذاك ديجا انه معناها الانسان ما عادش يسالك سؤالات برشا il fait attention aux choses كان عنده سؤال هكا يكتبوا ايوه وحده
ويمشي بعديك يلوج عليه في اليوتيوب في برشا بلايص اخرين، الوغ كو معناها في وسط الكلاس ما عادش من العبيد اللي نسال مثلا، والا حتى انه يعني سامغون هكا بلو معناها عرفت ما عادش يهمني اسكو ندخل ما ندخلش. دونك تو فوا باغ كونتخ انا من العباد اللي كنت نحب نقراي على الاخر معناها، وميم جي يو في الليسي 19 دو موين. مي il y برفكت. a des questions ساعات كي تهون عرفتك اللي اون اريير ما عادش تقدم بيك القدام، يعني جو سوي لا بور توا يعني ما مش نسال ولا لا. اي سي سكي يغيب والكلنا عشناها. راهو تو الموقف اللي عشته انت راهو انا بدي عشته معناتها. فما مالوغوزمون تو هو حتى اينشتاين عاشوا معناتها. Malheureusement, peut-être que je ne sais pas, je ne veux pas interpréter, mais ياخذوا العبد اللي يسأل. هو العبد اللي يسأل يرى أبعد من اللي قالوا الأستاذ. إيه يحب يفهم. انا قبل كنت ايكواسيون كي يعطيها لي معناتها الاستاذ، قولوا ليكواسيون هذه كيش عملوها معناتها. بون تنجم انت تاخذ التلميذ بالسياسه تقول له ولدي توا ما تركزش على هذيك تنفسر لك مره اخرى، ولا انا بيدي ما نعرفش طمنوا معناتها انا بيدي ما نعرفش. اما خاطر فينالمون معناتها هو التلميذ يرى استاذ ويعرف كل شيء. هو
c'est des gens ils savent comment calmer le corps pour pouvoir se connecter à l'univers معناتها هيك علاش تلقاهم عندهم الانسبيراسيون العباد اللي يكتبوا اللي عندهم معناتها النعمه خاطر نتاع يمشيو برشا في ستوب ثينكينج ديجا هما يقولوا هيلك معناها هما يقول لك انه هو يسرح برشا. مش معناها يسرح برشا معناها هو يهز مخه باش ما يخمم في حد شيء كو انه يدخل دون لا ناتور دونك تلقاهم برشا ديجا يميلوا للناتور والا للبحر معناها بوغ هكا باش ياخذوا الانرجي. يقول لك راني نحب نسمع برشا صوت البحر خاطر هو إيمانسبير. ولا يقول لك نحب نسمع برشا صوت الجره وخاطر هو إيمانسبير. اذا عباد ماشي في بالهم انهم هما مهبله كوا وبيان يراكونت دي شوز راهو معناها كي سون با فري مي راهو سي اون فيريتي معناها بالحق معناها تشوف من بعد تخرج لك ان فيلم ولا اون شانسون تلقاها سي توب. جوستومون حتى لي ديزاينر هذوكم اللي يعملوا التكستيل وباش يخرجوا لك مثلا كوليكسيون نتاع الصيف ولا نتاع الربيع تلقاهم بعض ساعات يمشيوا لك مثلا حديقة حيوانات يمشيوا يشوفوا يسانسبير من لي كولور نتاع الحيوانات نتاع العصافر نتاع كذا باش يخرجوا لك كوليكسيون معناتها فما دي سيرفو كارتيزيان راه اون بو با نيي سورتو انا توا سورتو في الفاكولتي دو فارماسي وكل شيء معناتها يا معناتها لي جون معناتها ils sont plus esprit cartésien معناتها يمنوا كان بون ما نقولش في الفارماسي خاطر غيرمون في الفارماسي نقراو برشا الشيمي والشيمي سي كل ما هو كونتيك وكل ما هو سور ناتوريل وحتى بروفيتنا معناتها يصنعوا لي موليكول هما معناتها هو يخرج لك الدواء ويصنع لك الدواء وهيك اش نقراو احنا فينالمون فاكولتي فارماسي هيك علاش تلقى لي فارماسيان ياسر ليسبري نتاعهم اوفير لتو سكي كونتيك وتو سكي معلومات من الجونغ هذايا énergétique. Mais femmes عباد on peut pas nier les femmes عباد qui sont très cartésiens ويفهموا كان 1 plus 1 égale à 2 وما ينجموش يتخيلوا اللي عبد يدخل للناتور ينجم يدخل للناتور ساعتين يخرج يكتب كتاب ب 100 صفحة ما ينجموش يتخيلوها حكاية كيما هكا. Donc alors que هي c'est un fait et c'est une réalité chez des gens آخرين اللي هما فهموا شنو فهموا la composition de notre être. خاطر احنا finalement on n'est pas notre corps on n'est pas notre corps معناتها احنا نعيشوا dans un corps نعيشوا مع بعضنا l'être نتاعنا الكور نتاعنا l'âme نتاعنا le cerveau نتاعنا l'esprit et le conscient l'inconscient كلنا نتعايشوا مع بعضنا dans un corps donc وقت اللي نعرفوا احنا كيفاش نتعاملوا مع بعضنا في الكور هذايا وقتها تصير الألفة ويصير النجاح. اما وقت اللي مثلا العبد يسيب لي كوموند نتاعو يسيب الفولون نتاعو للكور اللي هو ماهوش مهيأ انه هو يسوق وقتها يصير الديزورتر في البدن. علاش البدن نتاعنا بالضبط كيما ان بيبي كيما انت تولفوا وتروضوا وتحط فيه لي زابيتود كيما هو من بعد باش يعطيك وقت اللي انت ما عادش تعطيه المعلومه. يعني مثلا احنا وليت وقت اللي نتعلموا نسوقوا من الاول نبداو مركزين ونخموا قد وين نحطوا ساقنا وين ندوروا الفولون اكسيتيرا من بعد تولي اوتوماتيك خاطر سي بون معناتها لانفورماسيون تحطت في الكور نتاعنا السوب كونسيون يعرف بالكدا كيفاش يعملها اي اون فونكسيون دو سا الكور نتاعنا باش يسوق وباش يعمل وكل شيء. وقت اللي انا باغ اكزومبل لي زانفورماسيون اللي نحطهم في الكور نتاعي الكل يعني مسيبه روحي للكور نتاعي الكور il va pas savoir comment prendre les commandes كيفاش comment gérer كيما نقولوا كيفاش باش يسوق المركب هذاك دونك les techniques de faire les choses فوالا باش يمشي للحاجات اللي موجودين واللي يعرفهم مثلا للشهوات لي زانفورماسيون اللي موجودين اللي راه فيهم في التلفزه شهوات مثلا نحب ناكل برشا دونك العبد يتبعوا البدن يقولوا هيا نحب ناكل جاتو نحب ناكل كذا يمشي ياكل نحب نتفرج كان في الافلام الرعب باش نترعب يمشي يتفرج مثلا مالوغوزمون هذاك اللي قاعد يصير برشا مغرومين بافلام الرعب ويرعبوا في رواحهم وهم مش عارفين اللي سي اون انرجي معناتها سي ان ديزون الانرجي ديجا عرفت. انا الحق جو ديتيست افلام الرعب مع احترامي للناس اللي تحب افلام الرعب
الحاجة الوحيدة أنا ديجا عرفت أنتي كونسوماسيون تاع تلزة وجو هذاك الكل. مي هكا يعني جادوغ معناها نتفرج في الأفلام نتاع السيلف ميد، نتاع ديفلوبمون، نتاع دي زيستوار دو ريوسيت هكا كيلكان كي ايتي معناها في البوان زيرو ولا في البوان موان ما نعرفش قداش، وبعديك il devient un plus معناها surtout معناها les histoires réelles. فهمت؟ هذاكم اللي مانسبير ويجبدوني، سينو عرفت كلها دي فيديو باش نتعلم حاجه. سورتو انا عرفت اللي مفهومه بالبروجكت مانجمنت والحكايات هذيك الكل. حتى حتى وقت اللي كنت نقرا ديما عرفت حتى لا سبيسياليتي اللي لا بعد حتى سبيسياليتي دو لا سبيسياليتي اللي لا، وهكا هو ديما نخمم ولا نتفرج في حاجات يشبهوا الشيء اللي انا نعمل فيه ولا اللي نحب نعمله. فينالمون لو بوت معناها اللي هو الاخراني. اما حتى انا نبهت راهو كيفاش عباد ينجموا يمشيوا ويتفرجوا في افلام غير كو باش يلعبوا رواح. والله صدقني ما هو نجمتش نفهمها. اي هو هذاك سي دي جون اللي هما اكرو للادرينالين. دونك قاعدين en mode survie يحسوا رواحهم comme si ils sont en train de vivre une expérience هكا، خاطر الادرينالين هيك اش تعطي. الادرينالين تعطيك هكا فعود ما يمشي يعمل مغامرة ولا يعمل حاجة واحد تعطيه فما عباد ils sont accro راهو accro les sensations تاع الادرينالين. دوكو هما معناتها هذاك الفيلم هذاك اللي يرعبهم يحسوه يضيف لهم حاجة alors que réellement ما يضيف لهمش حاجة كبيرة. دونك لو كور نتاعنا وقت اللي احنا
وي هو إيستيكال تبع خاطر احنا اون برون خاطر هي ديجا انت ريتك حكيت عليها دكتور في ان لايف الجمعه اللي فاتت. هو انه يعني الافكار نتاعنا مربوطه بشعور، والشعور مربوط بافعال، والافعال تؤدي الى نتائج. دونك ديجا هو لو فيت انك انت تربط الفكره نتاع انك تكون كالم باللو سونتيمون دو كالم افيك لو جيست ديجا تولي وقت اللي هي تولي سيت ابيتود، معناها وقت اللي هي تولي ديجا امبرانتي في الميموار نتاعك وكل. دونك انت دي كو تعمل لها الفعل هي ترجع لا سونساسيون وترجع لك الفكره انه انت راك تويكا تدوا معناها اتخو كالم، والنتيجه باش تكون ميو كو انك انت يعني وقت اللي سو ستريس، وقت اللي تكون زاده حتى في مرحله غضب اون بو اننا نعملوها الحاجه هذه. دونك ça nous rend plus confort معناها on prend plus يعني des décisions هكايا مزيانين. حتى وقت اللي باغ اكزومبل في لي مومون اللي تحس بروحك عندك كونفيونس في روحك كبيره، تذكر في اللحظه هذيك كري ان اوتر انكراج، سي با لو ميم، نو كري با لو ميم انكراج، اعمل انكراج للكالم وحده، وانكراج مثلا الكونفيونس ان سوا وحده حاجه اخرى. دونك مثلا tu peux appuyer quelque part، مثلا tu appuies في بوان تختاروا تقعد ديما البوان هذاك هيك نتاع الكونفيونس ان سوا. وقت اللي انت حسيت بروحك عندك في المومون اللي حسيت بروحك عندك كونفيونس ان سوا على الاخر كبيره، tu appuies لهنا tu as عملت الليزون ديجا بين l'émotion de confiance en soi و l'information هذيك، السيستم نيرفو خدم عمل الليزون وتحطت لانفورماسيون فما دوسي يتحل. دونك اشاك فوا اني انا نعاود افيك لا ريبيتيسيون كل يوم نعاود نستشعر الكونفيونس دو سوا اون سوا هذيك، ونعاود نركز على لونكراج هذاك. دونك الدوسي هذاك باش يزيد تتحط فيه لانفورماسيون بالكدا، للي تدخل لانفورماسيون تولي راي غير كونكريتمون او نيفو دو نو جين، معناتها في الادي ان نتاعنا تولي لي سيلول نتاعنا اللي يتولدوا جدد، خاطر احنا لي سيلول نتاعنا يتولدوا معناتها جدد، يتولدوا فيهم لونكراج جديد اللي فيه كونفيونس ان سوا. دونك وقت اللي تولي تستحق لك الكونفيونس ان سوا، ماشي لونتروتيان دومبوش ولا باش تخدم اون بوبليك ولا تتكلم ولا واحد، جوست تو ابي ايسي ترجع لك لا كونفيونس ان سوا، ترجع لك بالوقت تعرف تعرفها. اكزومبل نعيشوا فيه ديما دكتور سامحني، ديجا انك انت وقت اللي تسكر هبتك انت او ديبي تابا معناها ماهيش امبرانتي هي في لي جين نتاعك الحكايه، انت مازلت تتعلم تبدا شاد هكايا، عرفت شنو مكبوس بكل افيك لو طون تولي عرفت دوب ما تحل الكهرباء تدخل تقعد ديجا تو يرجع كل شيء، ميم معناها سوق زباق معناها انك تستعمل لو كونسيون نتاعك في يعني سي ان اكزومبل كل الناس كنت نجم تكون عاشته، دونك ما تقولوش انه لي هو الاكزومبل كونكري. حتى لاحظوها، حتى الثنية اللي تمشي فيها، الثنية اللي تمشي فيها بعد ساعات تلقى روحك تلمون اللي بدنك خذي l'information elle est là, c'est bon, l'information maintenant elle est dans ton corps. فما subconscient il est là aussi, il a cette information et donc تلقى روحك وانت ماشي في ثنية ماشي لبلاصة أخرى، شديت الثنية اللي مالك تمشي فيها وتفيق في شطار الثنية تقول تيان شبيني شديت ثنية هذه باش نبدل الثنية، خاطر اون اوتو بيلوت وليت سوبكونسيون هزك ديريكتومون للثنية اللي يعرفها احسن بلاصة للثنية، مش احسن للثنية هو يعرفها معناها فوالا اللي هو يعرفها فوالا. دونك لونكراج هذايا باهي برشا معناتها للي جون وقت اللي نعملوا ندخلوا في الكالم اون كري ان انكر سميوه انكر. واللونكر هذاك نقعدوا ديما اون لو ديفلوب باش يقعد ديما موجود، ونقعدوا ديما نحسوه اكثر باش وقت اللي نستحقوا له جوست يسوفي دو ستيمولي لونكر والانفورماسيون تخرج والليموسيون والسنتيمون هذاك نتاع الكالم يخرج.
ما نعرفش si c'est le dernier point ou pas, juste, ah voilà, c'est pas le dernier point, mais bon. يلزم الحاجة الأخرى اللي نحب نحكي فيها إنه نتعلموا نعملوا des activités اللي فيهم هما on va évacuer le stress نتاعنا ولا le stress de la journée ولا l'énergie négative إذا كان واحد خذا énergie négative من الجورني راهو سي primordial. كل واحد وشنية الحاجة اللي معناتها تروق له. فما اللي يحب المارش بك المارش هذيكا ديما كي نقول مارش راهو ابارتيغ دون دومي اور، حتى كان تقف في نص ساعة مش مشكلة، أما من نص ساعة الفوق ديما باهي، ساعة نص ساعة ديما باهي، أقل من نص ساعة ما مش ما حاجة تسميش كبيرة. معك. فوالا ما وي تسميش ما تعطيش لو ريزولتا اللي حاشنا بيه فوالا. ديفاكيواسيون. وقت اللي العبد يبدا يعمل في المارش يبدا يلغيسبير يلكسبير يتامل، ماذا بيه معناتها كل مومون هذاك يكون مومون بالحق دو ديفاكيواسيون اي دو ريسورسمون. خاطر وقت اللي احنا ريت وقت اللي احنا نعملوا اون اكتيفيتي راهو لا يزي اون ايفاكيو لا يزي اون سو ريسورس، معناتها نخرجوا وندخلوا او ميم طون، دونك حاجه بينيفيك مهم على يعني الاخر. نجمو دكتور نهزو معانا ان بلوك نوت يا ستيلو، والا حتى التليفون متاعنا يكون فيه بلوك نوت، خاطر الوقت هذاك عرفت لا كرياتيفيتي الكل لي زيدي لي بون ايدي يخرجوا في اللحظه هذيك. انا ديجا وكنت كي نبدا نعمل في السبور ونتفكرهم لين ننساهم كي نروح من بعديك ننساهم خاطر ما كنتش نقيدهم، فهمت؟ دونك اي باغ لا سويت فهمت اللي راهو بالحق الوقت هذاك لازمكم تستغلوه على الاخر، سورتو الوقت هذاك الوقت اللي تعديه في الدو